السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي جيدة يا رب. كما كتشوفوا هاد الخدمة اللي كنت خدمت معاكم كيفاش هاد نص كوزه كنحلو فيها نص الطوق ديالنا. دابا ان شاء الله واحد البنت قالت لي يا اختي راني ما كنعرفش فاش البنات كنردوا الثوب هكا على، قالت لي ما تنعرفش نفتح. انا غنوريك اختي، نتمنى الفكرة توصلك وتوصل كاع البنات اللي متبعيني. شكرا لكم على التفاعل ديالكم. كما كتشوفوا البنات انا هنا درت غير 7 ديال العيون، نزيد شوية هكا. هانتوما 1 2 3 4 5 6 7، هاد 7 البنات ها هي. دابا انا تميت غاده من هنا كما كتشوفوا كنعمر. دابا غادا نشوف هنا هانتوما البنات عندنا هاد الوسطانيه، يعني هاد العين الوسطانيه 1 2 3 4 5 6، يعني البنات هادي ما غاديش نضرب فيها، غادا ننقص نضرب هنا بحال هكا. دابا انا حصلت على عين ها هي كتشوفوا، يعني هي هادي هاد العين البنات هي باش غنبدا نفتح بيها النص ديال الكوزه. والله البنات هاد الحرير هذا اللي خدمت به هاد المرة كنقي نبرم فيه، ولكن ما زوينش الحرير، اش غندير الصبر صافي. كنبقى غاده بحال هكا كنعمر هنا. كما كتشوفوا عندي هاد العين هادي غادا نشد ندير فيها غرزه الوسط، هكا. وما ننساش البنات الغرزه نديرها مزيان هنا، وغنقز غرزه وغنضرب في الثانية باش نحل العين ديالي هكا على هذا الشكل. ها هي هانتوما، هاني نزيد تما غادا كنعمر. عندي اخر وحده هكا. شوفوا غنشد البنات هاد الحرير هذا وغندفنو في الثوب، لان الحرير كما كتشوفوا تشنتف ليا. هكا الاهم البنات في الخدمة كما قلت لكم نحيد الفنيته. كما كتشوفوا الاهم هو الخدمة تم غادا مقاده، وانا كما كتشوفوا كنتبت بالجوج ديال الفنيتات. انا نقدر نحولهم لان دابا الخدمة عندي كبرات. غندير حرير اخر. بالنسبة للبنات المبتدئات الحرير يكون مبروم على 3 ديال الشعرات على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا فيه، والبرا ديال الراندا. البنات الحرير حاولوا تبرموه ماشي بزاف عاوتاني باش الخدمة تجيكم يعني ساهله. دابا البنات غنبدا نعمر في الغريزات. عندها جاية راجعه هكا، بسم الله على بركة الله. شوفوا هنا عندي البنات العين شحال خصني ندير فيها، خصني ندير فيها 2 على هذا الشكل هذا، خصني ندير فيها 2 ديال الغرزات هكا. هنا هاد الغرزه هاد العين الوسطانيه كما كتشوفوا حتى هي غنحلها بجوج ديال الغراز هكا على هاد الشكل. غنجي هنا هذه الاخرى كذلك البنات. العوينة اللي كنفتحو كنديرو فيها 2 ديال الغرزات هكا. نجي للغرزه الاخيرة. نتمنى تكونوا يعني عارفين الدقة كيفاش. يعني كما كتشوفوا هانتوما الحرير تنلوحو الفوق وكنخرج البرا من الدائرة على هذا الشكل هذا. وغنجي لهنا الثوب ونطلع البرا على هذا الشكل هذا من الدائرة. كنرجع الحرير لعندي ونطلع عاود، لان دابا البنات غنفسر لكم، لان دابا ما غنبقاش ندير غرزه هنا، صافي غنبدا نسد دابا، لان غنبدا نفتح من الوسط. على هذا الشكل صافي كما كتشوفوا بديت نسد. هكا دابا هاد العين البنات اللي هنا ما غنضربش فيها، غنضرب الوسط. هاد الغرزه ما غنضربش فيها، عفوا غنضرب كما كتشوفوا هاد العين هادي غنضرب الوسط ديالها بحال هكا. ونرجي غنقز هاد الغرزه ونضربها في الغرزه الثانية. كما كتشوفوا دابا راه بدات كتفتح ليا. كنبقاو غادي مستمرين في الخدمة. هنا غندير غرزه كما قلت لكم، ما غاديش نفتح لان صافي بدينا غنسدهم دابا، لان بديت كنفتح من هنا كما كتشوفوا. انا بديت كنفتح في العين من هنا. على هذا الشكل هذا، ونضرب في الثوب ونرجع. دابا البنات غنعاود ندير حرير اخر اللي حتى هو مبروم على 3 ديال الشعرات كما كتشوفوا. نخرجوا من هاد العوينة هذه على هاد الشكل، ونجي هنا صافي غنبدا كنخدم هكا. دابا البنات غادي نزيد انا غنزيد هذه ما غنضربش فيها، وهذه فوق هذيك العين بحال هكا. دابا 1 2 3 4 5 6 7 غنتسمى هاد العوينات ياك. دابا من بعد ما كملنا دابا بحال البنات هاد نص الكوزه انا كملتها في الخدمة. نبقاو غادي كنعمرو هكا. هنا غنضرب هادي وغنحبس. علاش؟ لان غادا نحسب من هنا، اذن ها هي الوسطانيه غنقزها ونضرب هنا هكا البنات. يعني لما نبغوا نفتح الكوزه في الوسط كنشوف من هنا كنتبع هذه غنخليها وغنضرب في هذه على هذا الشكل هذا. ونجي هنا هكا ونبقى كنعمر. غنجي البنات فوق هاد العين هذه غندير واحد الغرزه على هذا الشكل هكا. نرجع الحرير فوق يدي وغنقز هادي ونضرب في هادي على هذا الشكل هذا. دابا غنبدا راجعه كنعمر في العيون. هكا تنعمر هذه البنات اللي فتحت، غندير فيها جوج ديال الغرزات على هذا الشكل. هانتوما نبقاو ليها جوج الاخرى. هكا دابا غنجي هنا دابا البنات اش غندير، غنبقى نخدم عادي، ما غنفتحش العين كيف الاول، لان صافي دابا غنبدا نسد وغنبدا نفتح من هنا. دابا الكوزه ديالنا غتطلع من هنا. نجي هنا هادي لا الوسط هكا باش غنبدا نفتح هنا لا واللي حداها هكا باش تحلوا ليا هكا. هذه هي الطريقة ديال الخدمة البنات، هذه كما كتشوفوا هكا كتجي دابا. وغنبقى نخدم عادي حتى نوصل للحجم اللي بغيت عاوتاني وكنفتح. مثلا البنات هنا كديروا الغرزه كتفتحوا عاد كديروا الغرزه هذه، فهمتوا باش ما تطيحوش في نفس الغلط. نتمنى البنات هذه الخدمة تعجبكم، وان شاء الله حيت انا مازال غنخدم غنوريكم ان شاء الله كيفاش نحلوا نص ديال الكوزه. هانتوما شحال باقي ليا انا، مابقاش ليا بزاف، يعني البنات كنعبروا بحال 4 الصبعان، لان باقي ليا اكثر من 4 الصبعان. غنوريكم ان شاء الله كيفاش غنفتحوها، كيفاش غنفتحوها هكا من الوسط ان شاء الله بحول الله. نكمل معاكم يعني البنات هذا الجزء الثاني، الجزء الثالث ان شاء الله نوريكم كيفاش كنحلوه هكا. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، وغنوريكم البنات حتى كيفاش كنزوقوها.